الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح। और सूरह मायदा में फरमाया, या अय्युहा रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहलन बिकुम अय्युहल मुशाहिदून अल किराम फी क़नातिकुमुल ख़ास्सा अल फ़िक्र वन नज़र। इस्मी मोहम्मद अब्दुल वारिस व अना तालिबुन फ़िल जामिअति रहमानिया। हय्या बिना इलल अख़बारिल मुहिम्मति बिदून तअख़ीर। ज़िलज़ालान फ़ी जम्मू व कश्मीर। ضرب زلزالان متتاليان بقاطعة بارامولا في ولاية جمو كشمير شمال الهند. بلغت شدة الزلزالين 4.9 و4.8 درجة على مقياس ريختر. الزلزال الأول وقع على عمق 5 كيلومترات والثاني على عمق 10 كيلومترات. لم تسجل تقارير عن وقوع خسائر بشرية أو مادية. هذه المنطقة تتعرض أحيانا لهزات أرضية نظرا لوجودها في منطقة نشيطة زلزالية. احتجاجات طلابية كبيرة. تشهد الهند مظاهرات واحتجاجات واسعة بعد حادثة اغتصاب وقتل طبيبة شابة. الطلاب في العديد من المدن الهندية نظموا إضرابات للمطالبة بتحسين الأمان وتشديد العقوبات على الجرائم ضد النساء. هذه الحادثة أثارت غضبا كبيرا في الشارع الهندي، خصوصا بعد تكرر مثل هذه الجرائم في السنوات الأخيرة. زيارة مودي لموسكو. قام رئيس الوزراء الهندي ناريندرا مودي بزيارة تاريخية إلى موسكو، وكان في استقباله الرئيس الروسي فلاديمير بوتين. خلال هذه الزيارة تم تكريم مودي بوسام القديس الأندراوس، وهو أرفع وسام يقدمه الحكومة الروسية. الزيارة تؤكد على العلاقات القوية بين البلدين، خاصة في ظل التوترات الدولية المتزايدة. وأخيرا أشكركم شكرا جزيلا.